السلام عليكم. ايه يا حاج، عاملين ايه؟ انا النهارده رايحين كامبينج. فاحنا دلوقتي ده المكان بتاعنا هنا في الكامبينج النهارده. لو حرانين تعالوا، الجو هنا زي ما انت شايف كده سحاب ومغيم وفي هوا ومطره، ولسه هتمطر تاني اكتر واكتر كمان. فيلا بقى عشان نحط الخيمه، وده المكان اللي هنبات فيه الليله دي، وهي ليله واحده بس. انا مش هقعد كامبينج كتير عشان نرجع بكره ان شاء الله، عندنا شغل بعد كده. لكن هيبقى في كامبينج كتير بعد كده، بس النهارده دي تجربه، احنا بنجرب علشان خاطر نشوف يعني الخيمه بتتحط ازاي. انا كنت عملت فيديو قبل كده عن الحاجات بتاعه الكامبينج اللي انا اشتريتها، فالنهارده هنبدا نستخدمها. لو ما كنتش شفت الفيديو بتاع الكامبينج تقدر تخش على اللينك هتشوف الفيديو دلوقتي. وتعالوا بقى نحط الحاجه ونشوف هنعملها ازاي. وزي ما انتم شايفين ده العمود اللي احنا بننفخه هوا، اللي كنا عمالين ننفخ فيه ده، هو ده العمود اللي ماسك الخيمه. فادي عمود 2 3 4 5 يا 5 عواميد نافخينهم هوا. ودلوقتي تعالوا افرجكم على الخيمه دي من جوه، اوريكم هي فيها كام اوضه. ده الباب بتاع الخيمه، انا رافع الباب فوق هنا علشان تفضل مفتوحه، وفي باب تاني اللي هو قصادها الناحيه التانيه ده برضه ممكن تفتحه يبقى عندك بابين. المفروض ان دي الصاله، دي كده كلها الصاله اللي ممكن تقعد فيها تعمل فيها اي حاجه. ودي اوضه تتفتح بسوستة اهي، دي اوضه وفيها حاجات ممكن تعلقها، يعني ممكن تحط الشامبوهات والحاجات بتاعتك تحطها كلها جوه هنا، وشويه هنا. ومساحتها حلوه، يعني دي اوضه مساحتها حلوه جميله. ودي الاوضه الثانيه. خمسه هنا. في ايه ده؟ في 5. وفي هنا برضو شويه جيوب وحاجات 5. ممكن تحط فيهم وهنا حاجات زي كده، مثلا جيب اهو ممكن تحط هدوم، شرابات، كريمات، جيوب زي كده. وهنا زارا بتقول في 3. وهنا دي الأوضة التانية، فهي أوضة حلوة، أوضة كبيرة متظبطة. وبعدين أنت عندك في مكان، يعني دي الخيمة نفسها اللي فوق، القماشة اللي فوق بتاعت الخيمة، وبعدين في الفراغ ده، وبعدين في ده اللي هو فوقيك أنت. فلو الدنيا بتمطر وبتخبط فوق هنا مش هتوصل لك أنت الصوت والدوشة والمية نفسها. لو دخلت جوه الخيمة، المفروض إن ده ما بيدخلش مية يعني، لكن لو دخلت هتنزل من هنا، هتنزل على دي، مش تنزل عليك انت دايركت جوه الخيمه، لا هتبقى على دي، ودي برضو بتمنع الميه. فلا حلوه، فالخيمه كلها مساحتها كويسه. ادي اوضه وادي الصاله، وبعدين الاوضه دي كمان حلوه، اوضتين وممكن يبقوا 3 وصاله كمان. وممكن كمان تجيب ديفايدر تاني تعلقه هنا في النص، فتبقى دي كمان اوضه من اول العمود ده كده لحد العمود التاني ده، تبقى دي كده اوضه، وبعدين الأوضة اللي وراها يبقوا أوضتين، وبعدين دي يبقوا 3. فهي ممكن تبقى أوضتين وممكن تبقى 3، وشرحة وبرحة، وفيها حاجات حلوة. فهنبدأ بقى نكمل نحط بقية الحاجة بتاعتنا. هو ده بقى المكان اللي احنا عاملين فيه كامبينج لمدة ليلة واحدة، اللي هي الليلة دي.
وهنمشي بكره الصبح. احنا بنجرب بس الخيمه، وبنجرب كل حاجه، بنتاكد ان كله تمام عشان الكامبينج اللي جاي هيبقى 3 ايام، فده هيكون احسن شويه، بس نكون اتعلمنا كل حاجه يعني. الاماكن بتاعه الكامبينج هنا في انجلترا زي ما انتم شايفين، الاراضي الواسعه دي كلها، كل دي اراضي بتاعت ناس، والناس بانيين عليها البيت اللي هم عايشين فيه، وحواليهم الارض كلها بقى حواليهم. كل اللي انت شايفه ده كل بيت كده زي البيت اللي هناك ده، بكل دي الارض اللي حواليه، البيت اللي هناك ده وكل دي الارض اللي حواليه. ف بيستغلوا الارض ديت وبيعملوا حاجات، في منهم ناس بيزرعوا، بيربوا بهايم وبقر وجاموس وحاجات كده، وفي ناس بيعملوا اماكن زي بتاعه الكامبينج اللي احنا فيها النهارده دي. ممكن بيبنوا عليها الخيم البيضه ديت، هم بيبقوا عاملينها وانت بتأجرها منهم، ما بتجيش بخيمه ولا اي حاجه، وفي ناس بيجوا بالخيمه وبالحاجه بتاعتهم زينا احنا كده. فالموضوع حلو ومش وحش ورخيص يعني. هو السبب ان احنا فكرنا في الموضوع ده اولا عشان خاطر ان احنا نعلم العيال انهم يعتمدوا على نفسهم، ان انت مش طالع اجازه قاعد في فندق 5 نجوم وكل حاجه عايزها موجوده، وكل الحاجات دي زي الاجازه اللي كنا رحناها في الغردقه والكلام ده كله. لا لا لا، الموضوع مش كده وبس. لا، انت ممكن تخرج اجازه، كل اللي بتعمله بتاخد الخيمه بتاعتك وبتمشي بس، ودور بقى على اكل وشرب واماكن تشتري منها اللي انت عايزه. لكن ان انت تفضل كل مره في فنادق 5 نجوم 5 نجوم 5 نجوم، مش هتتعلم حاجه وعمرك ما هتعرف تعتمد على نفسك في حاجه. دي كانت اول حاجه عشان بس نعلم العيال انهم يعتمدوا على نفسهم ويشوفوا ان في طرق تانية لان هم يقضوا اجازه. الحاجه التانية ان الموضوع ارخص بكتير، يعني احنا لو كنا رايحين نقضي ليله واحده في فندق عشان بس نقعد نعمل اي حاجه، ما كناش هنعمل الحاجات الكتير اللي احنا بنعملها هنا دلوقتي. والليله في الفندق دي كانت هتكلف فلوس كتير جدا جدا جدا. الاماكن دي بتبقى ارخص بكتير، وعلى حسب كل مكان بيبقى ليه اسعاره، فما ما اقدرش ادي لك سعر معين، ولكن الاسعار ممكن تبدا من 40 جنيه في الليله، 50 جنيه في الليله، وممكن توصل لحد 150 جنيه في الليله على حسب المكان بيعمل ايه. يعني في اماكن ممكن تلاقي فيها حمامات سباحه، بيبقوا عاملين حمامات سباحه والعاب للعيال وحاجات كتير، مطاعم حلوه، مطاعم فخمه، اكل حلو، شيفات مش عارف ايه، انواع ايه، كل الحاجات دي. ومع ذلك انت برضو قاعد في خيمه، بس الحاجات الاكتيفيتيز والحاجات اللي حواليك حاجات كتير، حاجات حلوه. فهي دي فكره الكامبينج كله، منها بنوفر فلوس ومنها بنعلم العيال حاجات يعتمدوا بيها على نفسهم في المستقبل.